أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ثم كان من الذين والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم ربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم.